إنه أعظم انتصار حققته الدولة العثمانية ضد روسيا. حرب رهيبة كانت من بين سلسلة من الحروب والمواجهات بين الدولة العثمانية والإمبراطورية الروسية. تلك الحرب التي وقفت فيها الدول الأوروبية العظمى إلى جانب الدولة العثمانية، وشارك الجيش المصري في هذا النصر المبين الذي حطم أطماع روسيا التوسعية الجامحة. في فيلمنا الوثائقي هذا سنصحبكم في رحلة تاريخية ممتعة إلى التاريخ العثماني لنتعرف معا على كواليس واحدة من أشهر حروبها ضد روسيا، ألا وهي حرب القرم. تابعونا للنهاية. على مدار 4 قرون كاملة بداية من القرن السادس عشر وحتى القرن العشرين، شهد العالم واحدة من أطول الصراعات التي وقعت بين الدولة العثمانية وروسيا القيصرية. فعقب فتح القسطنطينية على يد السلطان العثماني محمد الفاتح عام 857 للهجرة، انتقل مركز ثقل الأرثوذكسية إلى موسكو بعد أن رأى الأباطرة الروس أنفسهم ورثة بيزنطة، ومن ثم أثاروا الروح الصليبية لدى مواطنيهم لأجل قتال الدولة العثمانية. ولم يكن ذلك السبب الوحيد وراء الصراع الروسي العثماني، فهناك أيضا رغبة روسية في التوسع على حساب الدولة العثمانية والسيطرة على أراضي القرم الإسلامية، وبالتالي على البحر الأسود وممراته باتجاه البحر المتوسط، وذلك كون تركيا وروسيا قوتين أورو آسيويتين متجاورتين وتتشاركان في هذه المناطق. هنا أدرك الروس أن تحقيق أطماعهم لن يتم إلا بالقضاء على نفوذ الدولة العثمانية، خاصة في منطقة آسيا الوسطى والبلقان. لهذا عملت روسيا على إضعاف الدولة العثمانية من خلال شن الحروب وإثارة الفتن والثورات داخل القرم وداخل الدولة العثمانية، بهدف إضعاف النفوذ العثماني في أوروبا، أو بهدف تحقيق مكاسب على الأرض بزيادة رقعة أراضيها على حساب الأراضي العثمانية. وقد أدت هذه التوترات والاستفزازات لاندلاع حرب القرم عام 1853 للميلاد. كانت البداية التي مهدت للحرب هي الصراع الروسي الفرنسي في سبيل الحصول على امتيازات الكنائس الأرثوذكسية الروسية والكنيسة الكاثوليكية في المناطق المقدسة من فلسطين، وقيام الدولة العثمانية بإعطاء فرنسا بعض الامتيازات الخاصة برعاية الأماكن المقدسة النصرانية في فلسطين. فأرسل القيصر الروسي نيقول الأول وفدا إلى إسطنبول يطلب من السلطان العثماني عبد المجيد الأول أن يعرف بالقيصر باعتباره حامي المسيحيين الأرثوذكس في جميع أنحاء الدولة العثمانية، وأن ينحي الرهبان الكاثوليك التابعين لفرنسا من القدس، ويكون الرهبان الأرثوذكس التابعين روحيا لروسيا هم أصحاب الكلمة العليا في الأماكن المقدسة هناك. كما طالب نيقولا بتنحية وزير الخارجية العثماني فؤاد أفندي من منصبه بسبب علاقاته الوثيقة مع الدول الغربية. الواقع أن روسيا أرادت استفزاز العثمانيين للحرب، وهي تعلم أن إمكاناتهم لا تسمح بمقاومتها في الوقت الحالي، وجاءتها الفرصة عندما رفض عبد المجيد هذه المطالب التي تعني دخول روسيا في شؤون الدولة العثمانية وفرض حمايتها على الممتلكات الأرثوذكسية للسلطان العثماني. فأمر نيقولا جيشه بالزحف والهجوم على إمارتي مولدافيا وفلاتشيا المعروفة حاليا برومانيا، والتي كانت تابعة آنذاك للدولة العثمانية، وذلك لتقصف المراكز العثمانية في البحر الأسود. لقد أعلنت روسيا الحرب على الدولة العثمانية، وحشدت كلا الإمبراطوريتين قوات ضخمة على جبهات القتال وعلى جبهتي الدانوب والقوقاز. واستطاع القائد العثماني عمر باشا أن يلحق هزيمة كبيرة بالروس على نهر الدانوب وأن يدخل رومانيا. في ذلك الوقت كانت العلاقات بين بريطانيا وفرنسا من جهة وروسيا من جهة أخرى متوترة. فبالنسبة لروسيا وفرنسا كان هناك صراع بينهما حول من سيكون له السلطة على المسيحيين الذين يقيمون في الدولة العثمانية. أما بريطانيا فقد كانت تخشى من تصاعد نفوذ الإمبراطورية الروسية في المنطقة. ثم إن فرنسا وبريطانيا كانوا يرون أن تفوق الروس في الشرق الأوسط وشرق البحر الأبيض المتوسط يعني أن يؤثر ذلك على مصالحهم الاقتصادية ومخططاتهم الاستعمارية. وقد استخدمت الدولة العثمانية حيلة ذكية لدفع بريطانيا وفرنسا إلى الحرب بجوارها، فأرسلت مجموعة من قطع الأسطول البحرية العثمانية القديمة إلى ميناء سينوب على البحر الأسود، وهي تدرك أن الروس سيهاجمونها.
وبالفعل وقع الروس في الفخ وأغرقوا جميع السفن، الأمر الذي أثار المزيد من المخاوف لدى بريطانيا وفرنسا من احتلال روسيا للدولة العثمانية وتعاظم نفوذها أكثر من ذلك. وعرض الإمبراطور الفرنسي نابليون الثالث الوساطة لإنهاء القتال بين العثمانيين وروسيا، إلا أن الإمبراطور الروسي رفض ذلك، كما بعثت بريطانيا وفرنسا رسالة تحذير للإمبراطور الروسي تحثه على إخلاء إمارتي مولدافيا وفالاتشيا في رومانيا، ورفض الروس أيضا ذلك، فبادر نابليون الثالث بالاتفاق مع بريطانيا ضد روسيا. ورغم العداوة التاريخية بينهما، قبلت بريطانيا عرض فرنسا نظرا للمصالح المشتركة، وانضمت لهما لاحقا مملكة سردينيا، وعقدت معاهدة إسطنبول في 12 من مارس عام 1854 للميلاد بين الدولة العثمانية وبريطانيا وفرنسا، ونصت على ألا تعقد أي دولة من هذه الدول صلحا منفردا مع روسيا، وأن يتفاهم قادة الدول الثلاث في الحرب ضد روسيا، وأن تكون الوحدات الإنجليزية والفرنسية والسفن التابعة لهما في إسطنبول خاضعة للقوانين العثمانية. وهكذا اتحدت القوى العظمى ضد روسيا. ها نحن ذا على بعد خطوات من بداية الحرب، وها هي ذي قوى جديدة تنضم إلى الدولة العثمانية وتدعمها في حربها ضد روسيا، فإلى ما ستؤول إليه الأمور يا ترى؟ كانت روسيا تعتقد أن النمسا ستقف إلى جوارها في الحرب ضد الدولة العثمانية لسابق وقوف روسيا إلى جوارها في عام 1848 للميلاد أثناء قمع النمسا للثورة في المجر، ولكن النمسا كانت تخشى من التواجد الروسي في شرق أوروبا، فاتجهت النمسا إلى مشاركة بريطانيا وفرنسا في الدفاع عن الدولة العثمانية، وبعدها طلبت من روسيا سحب قواتها من مولدافيا وفالاتشيا لتمنع الحرب المرتقبة، فرضخت روسيا إزاء هذا التحالف الأوروبي وسحبت قواتها، ومن ثم دخلت القوات النمساوية إلى الولايتين التابعتين للدولة العثمانية كقوات حفظ سلام إلى أن تنتهي الأزمة. لكن بريطانيا وفرنسا رأتا أن الفرصة سانحة لتدمير القوة الروسية البحرية في البحر الأسود، ولهذا أصرتا على الحرب. اختار الحلفاء أن يوجهوا ضربتهم للروس في شبه جزيرة القرم، ووقع اختيارهم على ميناء سيفاستوبول الاستراتيجي، وقامت الأساطيل العثمانية والإنجليزية والفرنسية بعملية إنزال بري في القرم في سبتمبر عام 1854 للميلاد، وانتصر الحلفاء على الجيش الروسي في موقعة آلما، وبات الطريق إلى سيفاستوبول مفتوحا. لكن الحلفاء لم يستغلوا انتصارهم في ألما في حصار المدينة بسبب عدم القدرة على التنسيق الجيد بين الجيشين الإنجليزي والفرنسي، إلى جانب انتشار الكوليرا في الجيش وكثرة الإصابات في الجنود، بالإضافة إلى البرد القارس، وكلفهم ذلك عاما كاملا من الحصار للمدينة. حاول الروس تخليص مدينة إيوباتوريا على البحر الأسود، لكنهم هزموا هزيمة كبيرة، وتمكن الحلفاء بعد هذه الموقعة من السيطرة على المحاور التي تقود إلى سقوط سيفاستوبول، وكان للنصر العثماني في إيوباتوريا أثر سلبي كبير على الروس، حتى إن البعض يعتقد أنه عجل بوفاة الإمبراطور الروسي المريض نيقولا الأول الذي مات في 2 من مارس عام 1855 للميلاد. قبل أن نستأنف معكم حرب القرم، دعونا نتوقف قليلا عند مشاركة هامة لعبت دورا كبيرا في إحراز النصر لصالح العثمانيين، إنها مشاركة الجيش المصري في الحرب، حيث كانت مصر في ذلك الوقت ولاية عثمانية. فأرسل السلطان عبد المجيد إلى خديوي مصر عباس باشا الأول وطلب منه أن يرسل نجدة من الجنود المصريين، فلبى الخديوي طلب السلطان، وأمر بتعبئة أسطول بقيادة أمير البحر المصري حسن باشا الإسكندراني، وتعبئة جيش بري بقيادة الفريق سليم فتحي باشا، كما أرسل دعما ماديا وتبرعات إلى الدولة العثمانية. وقد أبلى الجيش المصري بلاء حسنا في معارك عديدة، وأبدى الجنود المصريون بسالة نادرة وشجاعة فائقة في القتال، وكانت أعنف المعارك التي خاضها الجيش المصري هي المعركة التي خاضتها الفرقة الأولى المصرية بقيادة إسماعيل باشا حقي مع القوات الروسية في الدفاع عن مدينة سيليسترا في مايو عام 1854، موقعة أكثر من 2000 قتيل في صفوف القوات الروسية، فيما سقط 400 مصري. وبعد أن وضعت الحرب أوزارها، أرسل السلطان العثماني فرمانا إلى والي مصر يشكره على ما قدمه للدولة من مساعدة في هذه الحرب، ويثني على بسالة الجنود المصريين فيها. المؤسف أنه في طريق عودة الأسطول المصري من القرم إلى إسطنبول تعرض لكارثة بحرية، حيث غرقت بارجتان مصريتان في البحر الأسود، وفقدت البحرية المصرية 1920 بحارا، لينجو فقط 130 رجلا من البارجتين.
ولم تكن مصر وحدها هي من أرسلت جنودها لهذه الحرب، إذ أرسل السلطان عبد المجيد أيضا إلى باي تونس رسالة يطلب منه إرسال جيش لمساعدة الجيش العثماني في الحرب، فاستجاب الباي بدوره وأرسل جيشا قوامه حوالي 14,000 جندي بقيادة الجنرال رشيد للمشاركة في حرب القرم. أيضا قتل أكثر الجنود التونسيين في الحرب وبقي منهم عدد قليل، وبقوا في إسطنبول وما حولها حيث اندمجوا مع السكان هناك، حتى إن الروايات التاريخية تقول أنهم أعطوا مدينة تحمل اسمهم إلى اليوم وتعرف بتونسلار كويو، أي قرية التونسيين في مدينة قسطامونو. نعود الآن لاستكمال حرب القرم بعد وفاة الإمبراطور الروسي نيقولا الأول، فقد استأنف ابنه الإمبراطور الجديد ألكسندر الثاني الحرب ضد الحلفاء، ولكن عزيمته كانت أقل، وأخيرا سقطت سيفاستوبول في سبتمبر عام 1855 لتهدأ وتيرة الحرب بعد سقوط المدينة الحصينة، وشعر ألكسندر بعدم قدرة بلاده على مواصلة الحرب، فاضطر الإمبراطور الروسي إلى الاعتراف بالهزيمة وقرر التفاوض للسلام وقبول الصلح مع الحلفاء، لتنتهي حرب القرم بهزيمة ساحقة لروسيا التي فقدت نحو 500,000 جندي، خاسرت معظمهم بسبب سوء تغذيتهم ومرضهم، كما دمر اقتصادها، بالإضافة إلى أنها لم تعد تمتلك الإمكانيات لصناعة أسلحة حديثة ومتطورة. وفي 30 من مارس عام 1856 وقعت هدنة السلام في مدينة باريس، والتي حملت اسم اتفاقية باريس. كانت المعاهدة تهدف في مجملها إلى تحجيم قوة الروس وتقوية الدولة العثمانية بالشكل الذي يحقق توازن القوى في شرق أوروبا، الأمر الذي يمنع روسيا من التضخم مستقبلا على حسابها. وثبتت المعاهدة امتيازات فرنسا في الأماكن المقدسة المسيحية دون غيرها من الدول، وأعطت حق إدارة المضايق للدولة العثمانية، وأعادت لها المدن التي أخذتها روسيا في الحرب، وفي المقابل أعادت قوات الحلفاء المدن الروسية لها شريطة عدم بناء تحصينات عسكرية بها. كما قضت المعاهدة بتجريد البحر الأسود من السلاح ومنع روسيا من إنشاء ترسانات عسكرية في موانئ البحر أو تسيير أي سفينة حربية فيه، وحددت المعاهدة القلاع التي يمكن للعثمانيين أن يستخدموها في صربيا، واحتفظ العثمانيون بحق حماية الأراضي الصربية، ووعدت الدول الكبرى بالعمل على حل أي خلاف ينشأ بين الصرب والعثمانيين. أيضا اعترفت المعاهدة بالاستقلال الذاتي لكل من ولايتي مولدافيا وفالاتشيا تحت مظلة حكم الدولة العثمانية، وكذلك التأكيد على استقلالية قرار الدولة العثمانية وعدم التدخل في شؤونها الداخلية، مقابل تعهدها بتحسين أحوال الرعايا المسيحيين في البلقان. وقد اعترف السلطان العثماني بالمساواة التامة بين جميع رعاياه على اختلاف مذاهبهم وأديانهم، وأعلنت الدولة العثمانية قبول مبدأ التحكيم في حالة وقوع خلاف بينها وبين غيرها من الدول. انتهت حرب القرم بانتصار العثمانيين، لكنهم غافلوا عن الخطر الحقيقي المحدق بهم، والذي لم يشارك في تلك الحرب سوى لأهدافه الشخصية، وليس حبا في الدولة العثمانية. أجل، إنهما بريطانيا وفرنسا اللتين أصبحتا تتدخلان في شأن العثماني بشكل سافر، وظهر ضعف الحكومة العثمانية البالغ الذي منعها من أخذ أي قرار يعارض السياسة الأوروبية، ونتيجة لذلك فقدت الدولة العثمانية سيطرتها على مولدافيا وفالاتشيا اللتين استقلتا لاحقا، حيث برز عدم قدرة العثمانيين على الدفاع عنهما. أيضا فإن حرب القرم لم تكن نهاية الصراع بين الدولة العثمانية وروسيا، فقد لفتت تلك الحرب أنظار الروس إلى أن دولتهم وجيشهم يحتاجان إلى إصلاح وتحديث، وهذا ما فعله الإمبراطور ألكسندر الثاني، الأمر الذي سيكون له أسوأ الأثر على الدولة العثمانية. نأمل أن يكون المحتوى قد نال إعجابكم، كما نرجو منكم الدعم للقناة بالاشتراك وتفعيل كل الإشعارات.